عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم اللحظات القرانيه، وهذه الحلقه رقم 799 وهي عن الحج الصوفي ونقترب من نهايته. عنوان هذه الحلقه: تحويل الصوفيه الكعبه الى مسكن لآلهتهم المزعوم. الصوفيه لهم مملكه وهميه غيبيه، عملوا فيها درجات من الكهنوت الغيبي، على رأسه الخضر. وطبعا أول يعني ما ذكر الخضر ذكر بقى في البخاري طبعا فيه كثير من الأحاديث الصوفية. فهم أولوا قصة موسى مع العبد الصالح الذي جاء في سورة الكهف، على أن هذا العبد الصالح هو البخاري، هو هو الخضر. وقصدوا من هذا بقى ان العبد الصالح ده ولي، وهو اللي بيعلم موسى. وهم عندهم يعني حاجة أساسية، ان الولي أفضل من النبي. يقول لك ابن عربي يقول لك: مقام النبوة في برزخ بين الرسول ودون الولي. يعني الولي فوق خالص، وبعد كده الرسول، بعد كده النبي، إلى المهم يعني. فعندهم الخضر هو رأس المملكة الغيبية دي. وبعدين بعد كده الأقطاب الأربعة، وبعدين بعد كده كذا. وعندهم ما عندهم الأقطاب الأربعة، وبعدين القطب العالي، وبعدين الأبدال، وبعدين الأوتاد، وبعدين يعني رجال النوبة اللي هم يحرسوا العالم. وكلام كتير، كلام هلس كتير قوي. يعني يبدو ان هم كانوا بياخدوا نوع رديء جدا من الحشيش. وعلى فكرة بالمناسبة، هم الذين اكتشفوا الحشيشة وهم الذين نشروه، وده موضوع تاني. المهم، خلينا في موضوعنا دلوقتي، ان هم حولوا الكعبة مقرا لآلهتهم المزعومة. فعندهم بقى ان هو بيجي الخضر فوق الكعبة ويقعد، ويجتمع له الأقطاب، يقعدوا مع بعض بقى، يعني يشربوا جوزة يعني يقعدوا مع بعض، وكل واحد منهم يتكلم عن كراماته. في واحد قاضي، وكان اسمه الشرنوبي، وعمل كتاب اسمه طبقات الشرنوبي. ما فيهاش حاجة يعمل، لكن المهم ان هو الكتاب بتاعه بيدور حوالين ايه. وطبعا هذا الكلام حين يؤلف ويعني ويشتهر، فإنما يعبر عن اعتقاد العامة. يعني احنا عندنا هنا فيما نذكره في هذا الكلام بقى عن المنامات وعن كذا وعن كذا، نحن نقول أنها كاذبة وصادقة. كاذبة فإنها مش حصلتش. يعني لما بقول لك ان راى الله في المنام، وراى النبي في المنام، او ان الخضر قعد مع فلان فوق، ده كله كلام هلس ما حصلش. فهي كاذبه من هذا النوع، يعني هي ليست حقيقيه. لكن هي صادقه في ايه؟ فانها تعبر عن عقائد الناس. يعني لو واحد بيكتب حاجه تخالف هوى الناس، الناس هتتف عليه وهتشتمه وهتعمل. لكن هو بيعبر عن صريح عقيدته وصريح عقيدة الآخرين، ومن أجل هذا الكلام بتاعه بينتشر وبيحوز الإعجاب، والناس بتحبه وبتتداول ما يقوله، سواء كان كرامات أو سواء كان كتب إلى آخره. فهي يعني هذه الخزعبلات هي كاذبة من حيث أنها ليست حقيقية، ولكنها صادقة من حيث أنها تعبر عن قائليها، بالضبط زي الأحاديث بتاعت البخاري وغيره. هي كاذبة في نسبتها للنبي، لكن هي صادقة في أنها تعبر عن عقلية البخاري وعن ثقافة البخاري وعن ثقافة عصر البخاري إلى آخره. وهكذا كل الأديان الأرضية. كل الأديان الأرضية مؤسسة على الكذب، لأنها أديان شيطانية. لكن من حيث ما يقال من نسبتها لربنا أو نسبتها للنبي أو جعلها وحي إليه، ده كذب. لكن هي صادقة فإنها تعبر عن عقائد وثقافة عصرها، من أول المؤلف إلى الناس التانيين الذين ينسخون هذا ويجعلونه كتبا. وحتى الآن لا تزال هذه الكتب موجودة، سواء كتب تصوف أو كتب تشيع أو كتب سنة. احنا هنقرا شوية حاجات من كتاب طبقات الشرنوبي، ويعني لن نعلق عليها.
يعني هي بس بنقول طبعا ده كله كلام كذب وكلام هلس، وبعبر عن ناس حشاشين بمستوى رديء من الحشيش يعني. يقول لك هذه طبقات العلامة الشيخ أحمد الشرنوبي نفع الله تعالى ببركاته، ويذكر فيها مناقب الأولياء الأربعة وكرامات أصحاب الأشاير الأربعة. الأشاير اللي هو الرايات الصوفية في الموالد، رضي الله تعالى عنهم اجمعين. امين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حل اولياءه دار المقامه، وحل احبابه وحول الكرامه، فقام قائمهم بالليالي الطوال فلم يخيب مقامه، وصام صائمهم كذا فهو الذي. ده كله يعني تبجيل للاولياء. اما بعد، فيقول عبد الفقير محمد البلقيني اللي هو الراوي اللي هو كاتبه الشيخ الشرنوبي، أنه أراد الله ومن وتفضل عليه بأخذ العهد على القطب الغوث سيدي أحمد بن عثمان الشرنوبي، وسألته عن فروع الشريعة فأفادنيها، ثم قال لي يا مريدي وأفيدك علم الطريقة. احنا قلنا أن التصوف السني قام على الشريعة اللي هو يعني الفقه وفي التعامل بالناس، أما الحقيقة اللي هي الهلس بتاع دين التصوف من الحلول والاتحاد والأولياء وتقديس الأضرحة إلى آخره. ثم قال لي يا مريد أوفيلك علم الطريقة والحقيقة فأفادني. فقلت يا سيدي أخبرني عن كرامات السادات الأربع أصحاب الأشاير، وما سبب قسمة الأرض بينهم دون غيرهم. فقال يا مريدي أما كراماتهم فلا تحصى، ولكن يا مريد سأذكر لك بعضا منها. ثم قال والله اطلعت على اللوح المحفوظ فرأيت فيه أن أحمد الشرنوبي اللي هو عن نفسه يعني تابع عند إبراهيم الدسوقي، واخبرك يا مريدي انه لما خلقت روح سيد ابراهيم اللي هو ابراهيم الدسوقي اطلع على اللوح المحفوظ وفك طلاسمه جميعا. فقلت له يا سيدي ومن اخبرك بذلك؟ فقال لما من الله سبحانه وتعالى على الفقير بالقطبانيه واذن لي بالكلام اجتمعت بسيد ابراهيم الدسوقي. ابراهيم الدسوقي متوفى في القرن السابع الهجري، لكن الراجل صاحبنا ده كان عايش في العصر العثماني. لكن هتقول لي بقى في الكلام الهلس. ثم وقال لي يا وزيري سنخبرك بكرامتنا وكرامة سيدي أحمد يعني البدوي، وسيدي عبد القادر الجيلاني، وسيدي أحمد الرفاعي. فأخبرني بذلك، وكنا على سطح الكعبة المشرفة. يعني كل النخع ده يا أخوان على سطح الكعبة المشرفة. ثم قال لي يا أحمد اسمع. فقلت حبا وكرامة. قال من كرامتنا. قال لي ربي أنت من نوريتي يا إبراهيم. ده إبراهيم الدسوقي بيقول إن ربنا قال له كده ولك البشر. ومن كرامتنا أني أعطيت الحكم على الحور العين. يخرب بيتك. ومن كرامتنا أني لما وردت على النار هربت خوفا مني، فرفضتها برجلي فصارت رمادا، وصرخت عليها فغلقت أبوابها السبع. ومنها قال ربي لك البشرى أنت وأتباعك. ومنها تكرم ربي علي وأنا أتباع بدخولهم الجنة كرامة لأجلي. ومنها فتح أبواب الخير كذا. ومنها أنني أعطيت سجادة بالنور ليست تعطى لأحد غيري إلى يوم القيامة. ومنها أني سددت أبواب جهنم السبع بفوطتي. مع فوطة حلوة قوي كده سد بها أبواب جهنم. بس إيه بقى فوطة حلوة فسد أبواب جهنم وفتحها لأعدائه، أعدائه هو بس، وادخلتهم فيها. ومنها أن فتحت أبواب الجنة بالثمانية بيدي وادخلت أمة محمد صلى الله عليه وسلم فيها. ومنها أن صنج الميزان بيدي أصير حسنات مريدي أثقل من سيئاته، ومسيت عليها بيدي في صلصة الأتم كده أثقل من حسناتهم ولو كانوا مطيعين. يعني راجل بيتحكم في الميزان. ومنهم ازدعاني مريدي أجبته ولو خلف جبل قاف. جبل قاف ده جبل طبعا وهمي، بيقول إنه في آخر الدنيا. فبقول لك لو المريد بتاعي هو هناك في جبل قاف قال لي يا دسوقي انا هجيله جايله مش عارف. وكلام هلس من ده كتير يعني. هو المقصد منه اولا نمره واحد، اول ده هذا الكلام كله هو خده من كتاب اسمه الجوهره لابراهيم الدسوقي. ابراهيم الدسوقي عامل كتاب اسمه الجوهره مليء بالكفر، والكلام ده منقول منه بالنص. والشعراني لما عمل ترجمة أو تاريخ لإبراهيم الدسوقي في الطبقات الكبرى نقل كتير جدا من الطبقات الكبرى وقال سيدي إبراهيم الدسوقي كذا وكذا وكذا وكذا. فإذا الكلام سيدهم إبراهيم الدسوقي اللي عرف الجوهرة كرره الشعراني، وجي كرره الراجل الكافر ده اللي هو اسمه البلقيني في طبقات الشرنوبي. اللي يهمنا من كل العك ده كله إيه؟ أنهم جلسوا يتسامرون بالكلام بتاعهم يعني فوق سطح الكعبة. هل هناك يعني كفر أكثر من هذا؟
ده هذا كفر ثقيل، يعني يصعب على الإبل أن تحمله. أهلا وسهلا بكم أحبتي مناجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.